عجبتكم الفكرة وتوا باش نعطيكم les ingrédients. نسحقوا entre 4 et 5 pommes, des pommes rouges والا des pommes vertes. باش نسحقوا 250 غرام de farine intégrale type 150 اللي هي الخاصية نتاعها عندها اندكس غليسيميك فابل. باش نسحقوا زيد 200 غرام de sucre لكن انا خيرت باش نقسم 100 غرام de fructose et 100 غرام sucre de canne. علاش؟ خاطر le sucre de canne pour son goût et la couleur نتاعو et le fructose parce qu'il a un index glycémique bas, donc idéal pour les gens qui veulent pas gagner du poids. نسحقوا un peu de citron خاطر les pommes يلزمنا نعصروا عليهم عصره قارص. باش نسحقوا زيد 150 غرام بودر دامونت دونك اللوز المرحي اللي هو باش يعطي نكهه زايده للفرينه. باش نسحقوا دو لا كانيل دونك القرفه مغرفه قهوه باش نحطوا شويه على لي بوم وقت اللي باش نطيبوهم والباقي كل في وسط الفرينه. وباش نسحقوا 200 غرام زبده بارده نقصوها ترو في ترو باش ندخلوها في الفرينه وباش ناخذوا منها شويه نحطوه بور كاراميليزي لي بوم. دونك لي زيتاب نقشروا التفاح نتاعنا نقصوه جيد نحطوه دون اون توال افو دو نحطوا لي 30 غرام دو فركتوز العصره قارص وشويه كانيل اي اون اتون افو دو حتى لين يوليو كاراميليزي. ابري نطفيو النار ونخليهم يبردوا شويه ومن بعد نتعداو لي ميلانج دو كرامبل. لو كرامبل اللي هو عنده ان اسبي سابلونو يعني الفرينه تتخلط بالزبده وباللوز ويلزمها تقعد محفربه في اليد كاينها كوم دو ساب. Par la suite, ناخذ الريسيبيون تاعنا اللي باش نحطوا فيه لو كرامبل. انا اخترت ان ريسيبيون فاميليال اما راهو تنجموا تحطوا دون دي دوز انديفيدويل سا بو être très joli également. دونك ناخذ لو ريسيبيون نحطوا فيه لا بوم كاراميليزي نفرشوها في القاع بيان سور قد ما فما بوم قد ما هو يعطي بنا. ومن بعد ناخذ لو كرامبل ونبدا نحطوا بشويه بشويه من الفوق نغطي لي بوم الكل وندخلهم للفور. Après avoir préchauffé le four à 180 degrés, ندخلوا donc le récipient تاعنا au four ونقعدوا نستناو à peu près 20 دقيقة حتى لين يحضر الكرامبل. Donc c'est une recette hyper facile, pas très longue, délicieuse et healthy. Inch'Allah la recette هذه عجبتكم. Elle est à déguster l'après-midi avec un café. نجموا ناخذوها وحدكم. On peut la servir avec de la crème ou de la glace. N'hésitez pas à me laisser vos avis sur la recette ou اللي كان عندكم أفكار أخرى تحب نحكيو عليهم خليهم لي en bas de la vidéo. Et surtout, suivez-moi sur Instagram, TikTok et sur ma chaîne YouTube.